يا أهلي وربعي ويا ناسي، ما يوم بنسى أساسي، بالعين انتو عالراسي، عزي يا فلسطينية. والليلة معكم مع السافي، يلي بعمره ما بيشافي، قلبي أنا كالنهر الصافي، هل وانتو ورودي حواليا. وأخيرا وصلنا على منطقة المحل التجاري الكبير اللي اسمه أولا ريد، بعد ما سقنا حوالي ساعتين، وبعيد عن المنطقة اللي احنا ساكنين فيها حوالي 200 كيلومتر. سبحان الله، كل هاي السيارات جاية مخصوص لهذا المحل من مناطق مختلفة من السويد. المحل اسمه أولا ريد، محل كبير بيبيع بالجملة، وبيجوا الناس من كل جميع أنحاء السويد بتشتري منه. محل زي ما احنا شايفين جاي بين منطقة ريفية، ولكنه له شهرة كبيرة على مستوى السويد، والناس كلها بتيجي تشتري منه لأنه ببيع بالجملة، وببيع بأسعار نوعا ما رخيصة، وكل الناس بتيجي بتشتري كميات كبيرة من هذا المحل. أول ما يجي الواحد أول شغلة بيعملها بيجي بياخد عربية كبيرة من هنا من العربيات، بعدين باخدها وروح بدخل إلى المحل اللي اسمه أولا ريد. هو هذا المحل اسمه أولا ريد. الناس طالعة وداخلة، كل واحد شاري أغراض، كله بيشتري كميات كبيرة. محل كبير واسع، حواليه بعض المطاعم والخدمات، محلات، بقالات، سوبر ماركت. أنا المحل من الداخل شايفين محل كبير كتير. كل الناس بتتسوق. وين ما رحت في أقسام كتير، في بضائع كتير في كل الاتجاهات، في رفوف وفي بضائع. هنا في قسم الملابس، لابس الرجالي جنب النسائي والأطفال. ما شاء الله ما شاء الله، جرين البال.
المحل عبارة عن متاهة لا تنتهي، أشياء تضاع في كل مكان وفي كل الاتجاهات، كميات كبيرة والكل بيأخذ. حتى خضروات وفواكه فيه. شنط سفر، شنط عادية، كل شي فيه. مواد تنظيف، اكسسوارات، مكسرات، كل شي فيه. يعني أنا تهت، مش عارف وين أنا صرت.